عسلامة، مرحبا بكم. اليوم كالعادة عنا حلقة جديدة. اليوم باش نكمل نصوروا ال vlog. تويكا خرجت باش ننظف الكرهبة، ماشي لواحد صاحبي باش نشوفوا ال client نتاعي، معناها باش نشوفوا صالة جديدة باش نريني فيها. تويك 15 تحت صفر، حتى حبيت نصور يدي تجمدت، ما نجمش نصور وكل شيء، الدنيا باردة ياسر. حتى البلار مازلت ما نظفتوش. ها اليوم باش نصور لكم vlog. انا تويك على كرهبتي، ثلج راكم تراو، مازالت حتى الثلج ما تنحاش من ال pare-brise تاع الكرهبة. شمس اليوم، شمس الغريبة في الشمس، هاكم تراو شمس و16 تويكا تحت الصفر. باهي ما نعرفش تويكا كان باش تراوه في البلارة التالي فما Passat CC حب يتسابق معايا، فهمت؟ باهي او تويكا غير برشا كراهب في الكياس، ما نجموش نعملو حتى شيء. ورايا بالضبط ظاهر déjà في البلارة. راني خلطت بحث صحايبي، حبيت نوريكم كعبة BM لونها غير عادي، مش normal، عالمي لونها برجولية. تويكا في البورش هذيا. هر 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 هر. Извини, ты меня... Записываешь? А? Видеоблог? Да. Здорово. Что случилось? Да вообще какой-то алкаш меня перекрыл машиной, я его жду, жду, жду. Мне кажется, ты слишком много общаешься с Аленой. Это заразно, чувак. Реально подхватил эту хуйню. Если она опаздывает на час, то ты еще тем более. Ты что снимаешь? Просто? Да просто как мы едем так. Люди интересно сказали, снимай как, что ты делаешь. Ага. Сейчас я перестегнусь. Вот мой дом, видишь, второй. А, вот это корпус, да? Да. Корпус 2. А вот, видишь, садик, дети ходят. А вот клуб, который я тебе сказал, вот он. Ну, он вообще невозможно здесь заниматься, вот он. А, так ты был в нем? Я был вообще, а там помойка. Да? Серьезно? Ну, я думаю, я там не был, я не знаю, я только на сайте его видел. Вообще он помойка просто. Да? Реально никак. Вообще, флай это 5 звезд, чем это. Все, я понял. Тогда мы туда не едем. Вот, смотри, тут у нас поставили эти гулять. Не знаю, это клуб, да. И нет, на самом деле он находится, почему я хотел сказать. А где вход? Он находится рядышком. Вот это все впереди кафе. Тут офигенные, короче, за 250 рублей мне делали сок, чай, тосты и овсяную кашу. Завтрак. Без масла или с маслом? Нет, так попросишь. Но я взял без масла. А ты ешь с маслом или без масла? Без масла. Ты им попроси. Да? Тут даже спа как бы есть. هذا تويكا دخلنا للصالة. План все есть, когда обсуждалось с Нового года. Сначала вот у нас ремонт обновляют. Hello. Да нет, просто она махает на камеру, все. А подумай, да? Ну, вроде нормально. 5 кабинок, да. Там هذه الصالة تويكا اللي دخلنا لها باش نشوفوها، بالكش لهنا باش نولي نخدم. كدخلنا للصالة اللي شفناها هذيك تو اللي صورتها، والله صالة نظيفة وكل شيء، ماهيش خايبة معناها، نجم نخدم لهنا. صالة صغيرة ما فيهاش برشا عباد، فما كيما نقولوا نحن. مول. لهنا فما برشا مجازانات متاع قاضية، بتحب تقضي بعد ما ترينا حاجة direct، معناها كله قريب لبعضه، كل شيء قريب لبعضه معناها. تو نزيدو نشوفوا لهنا غالية شوية الكارتة، عادي معناها في شهر رجع حق الكارتة ونولي نخدم روحي معناها. هذا أحسن حل باش واحد يربح الفلوس. KFC، Burger King، كبيرة بلاصة. Давай. Подожди, может, на красный не поедем? Форсаж. Мы сейчас это стартанем с лаунж контрола. Ага. 120 километров в час. Ага, хорош, хорош, да. Как ощущение? Дергает передачу? Ага. А коробка Отбивает. Вот видишь, даже сейчас на пониже. Но это потому что, видишь, подвеска и Спорт Плюс, как бы, она уже опустилась вниз. Ты Угу. Ну, Esa chica quiere selfie, selfie, ella quiere ver. Pa' que el jefe se dé cuenta que aquí perdió esa mujer. Не торопись, медленнее. Нет, не надо высоко. إيه تويكا البناويت نتاعي كلموني قالوا لي راهو اجا انا في مول يحوسوا، خاطر تويكا راكم تشوفوا 17 تحت الصفر، باش تحوس في الشارع ما عندك ما تحوس. نمشي لهم نشوف غاديك تنصور لكم اش فما ما فماش. جات هذيك اولغا المقربعه هذيك حاسيلو شبع ضحوك. Вот такие дела. О, فاش قاعدين. Вот второй копы. Это киска. Близнецы. Дала бы вискас. Надо не تويكا دخلنا للبلاصه اللي يشوفوا فيها قداش كل واحده عندها الطول نتاعها، ما خلوهاش تتعدى. مشيت انا دخلت حكيت معاهم قالوا لها عادي وكل شيء. هاي déjà حتى هي قاعده تعمر في الوراق. تويكا باش ندخلوا عنا باش تبدا تو الحفله كيما باش يختاروا شكون باش يتعدى وشكون اللي لا. هاي déjà هي تويكا قاعده تعمر في الوراق لهنا كيما تراو. Вот الونا تويكا قاعده تعمر في الورقه. Давай. Вот пришла свака. И как вас зовут? Добрый день, меня зовут Анна. Я приехала с города Тюмень, но представляю Тюменскую область. Тюмень. Вот столько красавиц. А тут знаете хоть одну победительницу Мисс России из Тюмени? هاني تويكا روحت كالعادة عشية سبت، ما نجمش نستغنى على شيشة تفاح كالعادة عشية سبت. باهي، يقول قايل شكونهم، يقول قايل شكونهم هذوكم اللي صورتهم اليوم؟ هذاك اسمه يعقوب، جاكوب اللي هو كان ال client تاعي، كان ال client تاعي جاكوب. جاكوب انسان متواضع ياسر، هذا كيما نشوفو انا المثل الاعلى متاعي. علاش تقول القائل شكون هو؟ باهي، الانسان هذاك ديما يحكي لي على روحه كيفاش كان هو قبل، كان حمال وخدمة النهار ما فيها عار. يحكي لي كيفاش تقدم، كيفاش وصل. ديما نحب نحاول نتبعه، نحب ديما نصيحة مني ليكم، ديما تبع اللي خير منك، معناه ما تبعش الانسان اللي يحاول يجبدك التالي، يحاول يطيحك. باش نسميه يعقوب، جاكوب هذاك. به جاكوب ديما يحاول يقدمني، تبدا عندي حاجة ولا نبدا فادد من هنا، من العيشة، من العبيد، يقول لي شيهمك فيهم، انت جيت لهنا عندك هدف تحب توصل له، اعمل اللي حاجتك بيه، ما يهمكش معناها في العباد، اعمل حاجة اللي تحبها، تقدم، حط الهدف متاعك. انسان غير عادي بالرسمي، انا نغزر له ديما top، وهو على الاخر متواضع، معناها انسان تحسه ما على بالوش، معناها من حمال ولا مليونير الراجل. وكيما ريتو ندور انا وياه نحوسو، ديما يسألني، يعرفني لان نفهم بالكدا في الكراهب، يقول لي برا، ديما نمشي وانا وياه نشوفو الكراهب جدد، كراهب دراشنية. انسان طيارة على الاخر. وبالنسبة للبنات اليوم كانت الكزوز المقربعين هذوكم، كانت عنا مسابقة ما حبوش يدخلوها، مشيت معاها، حاولت حكيت معاهم دخلوها، تعديت كي هذوكم هما كيما قاعدين تراو كيفاش نعدي اياماتي هكايا بركة، معناها فماش حاجة جدد. في الحلقات القادمة ان شاء الله نحاول نصوروا حاجات جدد، حاجات تنفع العباد. كيفاش لهنا جاتني برشا اسئله، العباد يقولوا لي معناها نحب نجي نسافر، نحب نجي نعيش لروسيا. الحلقات الجايين كلها باش نحكي لكم كيفاش تجي لهنا، تجي معناها تستحق باش تجي لهنا ولا لا، معناها اللي تعديت به هنا الكل معناها باهي خايب كل شيء باش نفسروه لكم باهي. بالنسبة للمسابقة اللي قلت لكم عليها ما نسيتش، والمسابقة ديما أول ما نوصلوا ل1000 مشترك على قناتي على اليوتيوب direct نعطي هدية. جاتني برشا أسئلة، فما عباد ما تحبش البروتين، كي باش نبعث أنا حكة البروتين معناها لتونس على طريق ال poste ولا البريد تجي أغلى بياسر. أنا في خمامة دورتها في مخي، قلت علاش أنا ما نعطيش فلوس خير. معناها شروط المسابقة: تحط like على الفيديو، تبارتاجيه وكهو، ما عندكش حتى شي باش تعملو، تربح 100 دينار. 100 دينار نبعثها لك على الكارتة متاعك، على ال carte bancaire direct توصلك، معناها بعد القرعة هذا بشوي بشوي من بعد تعرفوها. به كان عجبتكم الحلقة اليوم ما تنساش، ونشوفكم ان شاء الله في حلقة جاية تكون طيارة برشا. You a snail. I'm pure like.